بس قل له يجيب، قل له يروح يجيب، وين ما تدري. هو وين يلعب؟ وين؟ ضرب انه يلعب AMF ويلعب LWF ويلعب SS ويلعب حتى الاصعب. نزار. شو علينا يمشون ربعه، الجزاء يمشون ربعه عليهم، يعني بس قلنا عليهم. رب حظ. باخر دقيقة. بالنص بالنص، والله بالنص، والله بالنص. هشمة اقول له بالنص. والله حقك حقك حقك. اقول له بالنص. ايش فيه؟ لو صدق اللي يضرب سريع لازم هو بالنص، صحيح والله العظيم. ايش فيه هوي؟ ناخذ لنا جولة. نفرق. والله ندور. خلينا نشوف. والحين 0-1. كفو كفو. هذا الولد اذا ما صار اسطورة عندي ما في اسطورة صراحة. لما قلت لك مقور قد 11. إيه بعد يعني شو تريد يعطيك باقي شيء؟ يلا وين سلقة. والله يا اخي هذا لوبيز كارثي. لوبيز والله العظيم هذا اللاعب مظلوم. انت لازم تحصل هذا المهاجم. يعني اثبت انه اللاعبين ال division قويين كلش. شوف، واحدة، باثنين، بثلاثة، ثلاث خطوات بس، ثلاث خطوات بس تخليك تدور. شلون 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 شلون؟ شوف، ثلاث خطوات، والله ثلاث خطوات بس خليك هذا أبو صلعة أنيسة أثقل. ثلاث خطوات بس.